Les frères, c'est la partie 4 pour la formation AutoCAD. Alors, on va faire une coupe. المهم القطعة اللي قطعتها هي تقريبا قطعت من هنا لهنا لهنا. المهم هاد القطعة قطعتها غير باش يبانو لي بزاف ديال لي زوبجي و ماكسيموم نوري لبنادم بحال اش كتقطع لا كوب. المهم انا حددت الاسهم ديالي، يعني غنشوف لهاد الجهة، ما غنشوفش لهاد الجهة. كي تكونوا الاسهم لهاد الجهة كنشوفوا غير هاد الجهة اللي من هنا كاملة، وهاد الجهة اللي هنا ما عندنا ما نديرو بها. الوغ عندي لا ديستونس من هنا لهنا. فاش كنبغيو نرسمو كوب، ها شنو المهم هادشي، هادي هي لا كوب كيفاش كترسم. كنجي لهنا كنكليكي صيغ هادي، كنجي كنعبر شحال عندي من هنا حتى لهنا. الوغ عندي 650، عندي 650 وعندي لا هوتور سو بلافون. المهم عقل على لا هوتور سو بلافون. كنكليكي صيغ ريكتانغل، كنجي هنا كنجيستيفيي البوان الاولى، كنكليكي وكنجر غندير 650. كندوز بالطاب، كنكليكي على لا هوتور سو بلافو ديالي هو 280 تقريبا. انا عندي 280. الو غنسيليكسيوني هذا باش نقربو، غنديبلاصيه، غنحطو هنا تقريبا باش نقربو يبقى يبان لي شنو كنخدم. الو كنقربو هنا، غنجي لهذا وغادي ندير له ديكومبوزي، غنديكومبوزي. الو عندي اول حاجه قطعت هنا، قطعت باب هو الاول قطعته. غنجي لهنا غنديكالي هذا ب20 20 20 حيت لابيسور ديال المير عندي 20، كندخل لداخل، ما كنخرجش على برا، كندخل لداخل 20 على 20. الو غنجي غنرسم الباب ديالي. الو غنكليك على سيغ بورت، كنجيب ريكتانغل، كنكليكي سيغ البوان الاولى وكنجر. الو عندي لابيسور ديال الباب عندي هنا. المهم غندير المير تقريبا الهوتور ديال هو 210. الو ندير 210 ولا 220، نديرو 220 على لابيسور. عندي لابيسور ديال الباب 20. الو ها هي 20 هنايا. كنجي كنرسم بحال هكا واحد المربع هنا تقريبا. المهم ديال مربع تقريبا 20 على 20 20 على 20 20 سيكون. عفوا خرج لي الداخل، ملي غادي ندير بلاصة نسيليكسيوني، ندير بلاصة المربع ديالي هنا. غنجي هنا وغنرسم الباب ديالي. نورمالمون مكنرسموش الباب بحال هكا، باش صيفطو نسبات محركة باش ما تهضمش مع الشرجم. الو غنديكالي هنا ب5، نديكالي هذا هنا ب5، نديكالي هذا ب5، وغنسوبريمي هذا افاسي. غنجي نسيليكسيونيه، غندير لو روطاسيون بحال هكا كيصير اوكي. غنجيب الباب ديالي هنا غنسيليكسيونيه، غنكوبي حيت مازال غنحتاجو. غنكوبي. الوغ فاش كنكوبي الباب كنجي من هنا وكنهز كنحطو هنا. الوغ هادي القطعة الاولى ديالي، قطعة الباب. غنمشي بواحد لا ديسونس من هنا حتى لهنا، يعني بحال نقول من هنا حتى لهنا غنقطع باب عاوتاني اخر. الوغ غنجي غنكالكيلي هنا ديال هنا بشحال عندي، غنكالكيلي من هنا حتى لهنا. الوغ عندي 220. غنجي لهذا، المهم غنكليكي سير هنا، غنجي لهنا غنرسم 220. الوغ غادي نطلع بها حتى للفوق، عندي
صح هاد الخط هذا ونكليك على هذا، غنردو ميغ هو الاول بعدا ميغ، وغنديكاليه ب20 حيت ميغ غنديكاليه ب20. غنزر لهاد الزر، غنجيب الشرجم ديال غنجيب الباب ديالي عفوا بكوبي تاني، كوبي غنجيبو غنهزو ونحطو ها. انت شوف فاش قطعت من هنا وغادي كنشوف قطعت من هنا ما كيبانش ليا، كيبان ليا غير حيط هنايا، يعني الحيط ما قطعت هاد الباب قطعته وقطعت هاد الباب ثاني. كون مشيت ديريكت من هنا هاد الباب هذا كي غيبان لي انا نوريكم دابا. غندير بزاف د الاحتمالات باش يبان لكم شنو وقع. الوغ كنجي من هنا لا انا قطعت في هاد الباب هذا، يعني غادي نكالكولي من هنا حتى لهنا، من هنا لهنا شحال عندي 70. الوغ غنجي وعندي ليبيسور د الميغ، 20 حتى هو شفتوه، وكندير ليبيسور د الميغ د 10 غندير ب 10. غنجي نسيليكسيوني هذا وغنوصلو من هنا، غندير له كوبي 70 زائد 20 هي 90، 20 حتى لهنا و70 هي 90. الوغ 90 ديالي هادي 90. عندي هاد ليسونس هنا بقى عندي فونيتر. الوغ نجي نكليكي سير فونيتر، غنرسم الشرجم ديالي، عندي الشرجم ديالاش عندي الشرجم ديال 120. نكليكي سير ريكتونغل، ندير 120 على 120 على 20. دوزيام ريكتونغل من هنا كندير 10 على 10 على 10. الوغ هاهي كنجي كنسيليكسيوني هذا، كنمشي للميغوار المراية باش تعطيني التماثل ديالو، كنجي او ميليو كنطلع الفوق حتى تحت افاسي لي زوبجي سورس يعني الرئيسي كنقول له لا ما يتمسحش حيت مازال محتاج. كنجي كليكي سير لاين، كنزر من هنا حتى لهنا، غنجي هذا نديكاليه ب5، كنهبط لتحت كنطلق صافي. الوغ نجي نسيليكسيوني هذا كامل، ندير له روتاسيون يعني كندورو كيفاش هاد البوان غندورو لهاد الساعه هكا، وغنجي باش غنحطو ها بحال اش غنحط. شوف معايا مزيان هكا. الوغ غندي بلاصيه نحطو هنا هي الاولى، غنحطو هنايا، غنجي غنسيليكسيونيه وباش غادي نطلع غنسيليكسيونيه وغندير بلاصيه غنطلع ب100. علاش 100؟ حيت الا كان عندي مثلا الميغ داليج ديال 100، عندي الميغ داليج مكتوب لي في المعطيات 100. الوغ 100 صافي هو طلع لي. الا حسبت هاد لا ديستونس من هنا لهنا هذا هو الميغ داليج، من هنا حتى لتحت كيتسمى الميغ داليج. هنا عندي 100، من هنا لهنا عندي 100، هذا هو الميغ داليج. الوغ كنجي عاوتاني كندير واحد، المهم عندي لادال تقريبا فيها 20، عندي لادال 20 كنديكالي ب20 وغنجي لهاد الخط هذا ونديكاليه ب20 للفوق. هذا هو هادي هي الدارة ديالي. كنجي هنا كنجي سير هنا كندير برولونجي، كنكليكي بوطون دغوات كنطلع بعدا كيكمل الخط. هاد الدارة ديالي ترسمات دابا. الدارة ديالي عندي الدال ديال لتحت، المهم تقريبا يكون فيها 10. الوغ 10 عندي لادال هنا فيها 10. هنا رسمت لادال ديالي، كنكليكي سير برولونجي بوطون دغوات كنكمل الخط. الدارة ديال لتحت هادي عفوا نمشي الخط لاين كنكبرو لهاد الشيء. الدارة ديالي ترسمات. الوغ شنو باقي خاصني دابا؟ المهم الدالة ديال الفوق درتها فيها لي بيسور د 20 وعندي الدالة ديال التحت
باش تفهم مزيان. المهم عندي بلونشي فيها ليبيسور ديال 20، عندي لادال فيها هادي كتسمى لادال، ولا الفوق كتسمى بلونشي. الوغ هنا لتحت عندي ليبيسور ديال 10. نفس قالوا لي بلي غندير واحد الشيناج 40 على 40. الوغ وما قالوش لي كومبري لادال. فاش كيقولوا لي كومبري لادال يعني غندير شيناج من هنايا. يعني قالوا لي شيناج، الا قالوا العقل، الا قالوا لي شيناج كومبري لادال كنبداه من هنا، وإلا قالوا لي ما قالوش لي كومبري لادال كنجي كندير عفوا كنكليكي سيغميغ ياك، وغادي ندير ريكتونغل غنسبيسيفي بروميير بوان وكنجر. قالوا لي الشيناج 40 على 40. الوغ 40 على 40 غنكوبيه. لازم نديبلاصي هنا لتحت. ميغوار نجيبو اوميلي كيفاش يسوي اوميلي. كنطلع الفوق كيحطوا ليا نو هما لي شيناج ديالي 40 على 40 وعندي الضاله فيها 10. الو جو بونس كو قالوا لي بلي عندي البلوكاج ولا ريسوناج. عندي بلوكاج اي ريسوناج، ولا كيقولوا غير بلوكاج ولا كيقولوا غير ريسوناج. ريسوناج هو البلوكاج، البلوكاج هو لي ريسوناج. قالوا لي مثلا بلي عندي البلوكاج ولا لي ريسوناج عندي فيه ليبيسور ديال 3 ايبيسور ديال 40، ولكن قالوا لي يكومبري لا يعني داخله فيه الضاله. فاش قالوا لي داخله الضاله كنحسبوا من هنا حتى لتحت يعني 10، وغندير لي ريسوناج ديالي هو 20. ولكن لنفترض انه قالوا لي بلي كومبري لا غنجيو هنا او ميليو ديال هذا. قالوا لي شي بلوكاج ديال ريسوناج يكومبري لا فيه 30. يعني انا شنو غندير من هنا حتى لهنا او ميليو غنجي كالكيلي هذه من هنا لهنا تعطيني 30. ولكن شنو، ولكن 30 باش يعني 30 عندي البلوكاج يكومبري لا دار. الا ما كانش يكومبري لا دار وقالوا لي 30 كنخدم من هنا حتى لتحت حتى ل 30. الو نخدمو عاوتاني بلي ما قالوا لناش راه بلوكاج يكومبري لا دار، يعني غنديكالي ب 10 عفوا غنديكالي ب 10 اونطري غنكليكي لتحت صافي وغنمسح هادو. المهم حتى لدابا هنا عندي بلوكاج 30 بلوكاج. قالوا لي بلوكاج وسكتوا، وعندي الضاله فيها 10 وعندي شيناج فيه 40 على 40. الو كنجي عاوتاني كنرسم الميغ فونداسيون. شنو هو الميغ فونداسيون؟ الميغ فونداسيون كيكون تقريبا من هنا، عندي من هنا حتى لهنا 109. الو الميغ فونداسيون غالبا كيكون فيه حتى هو كيكون فيه ديك 60 على 40 40 على 60 على حساب. الو نديرو 40 على 40 40 على ناقص 40. ها هو جاني هنا غندير هذا بحال هكا. نجي عاوتاني نحط اوميليو ميغوار. غنجي لهنا الميليو ديالي فين هو الميليو. المهم عفوا لو كنت مكاينش غنهزو بحال هكا. غنسيليكسيوني لوبجي وغنهزو ندير له كوبي وغنجيبو من هنا غنحطو لهاد الساعة لما فونداسيون. هادو غنحتاجهم شوية باش غنسيليكسيوني بحال هكا بجوج وغنديكومبوزيهم. خصني نمسح هاد الخط هذا وهذا. الوغ كوبينا دابا هذا الميغ فونداسيون فيه 40، هذا السيناج، هذه الضالة، هذا بلوكاج فيه 30 والضالة فيها 10. السيناج 40 على 40 هادشي اللي قالوا لي. الوغ كنجي لهنا وعندي لا سوميل كيكون لومباتمون ديالها ب 10. فاش كتسمع لومباتمون يعني خارجه ب 10، وما ملي كتسمع ليبيسور يعني العرض ديالها. اما لومباتمون يعني بحال خارجه من هاد الجهه. الوغ انا ديجا قلت بلي راه عندي في هاد فاش كنرسم هنا ما عنديش الجار، يعني باش نقطع هنا ما عنديش الجار. فين يكون عندي الجار كنحبسو من هنايا، يعني ما كنخرجوش السوميله في جهه الجار. الوغ كون ما عنديش الجار شنو كنجي ندير؟ غنشد هنا غنشد واحد غنخدم بلا لين غندير لومباتمون د 10
رسوم خارجة ب10 وهابطة تقريبا ب10 وغتمشي حتى لهنا 10 زائد 40 50 الوغ 60 كنكليكي كنطلع ب10 كنجي كنرسم الرسومين ديال كنطلع ب10 كنجي هنا كنكليكي صافي. الوغ في الغالب بعض المرات كنجيو كنديرو بحال هكا ضروري خصنا نديرو بحال هكا بشحال كنرسمو الرسومين ديالنا. الوغ كنجيو لهاد لالين هذا غندير بحال هكا تقريبا هكا بحال هكا كنرسم الرسومين ديالنا. المهم دابا حنا سالينا الرسومات تقريبا غنجي لهنا غنسيليكسيوني هذاك كامل غنهزو كوبي غنديه من هاد البوان هادي كنكليكسي هاد البوان هادي وكنديه غنهزو غنحطو هنا صافي. كنحل ساليت تقريبا ديالي باقي لي الميغ داك خوطيغ شنو هو الميغ داك خوطيغ هو اللي كيكون هنا كيقولك مثلا لي بيسور ديال الميغ داك خوطيغ 50 يعني الطول ديالو 50. الوغ الميغ داك خوطيغ هو الميغ سترا. الوغ كنجي كنطلع ب50 وكنجي لهنا ب20 لي بيسور ديال الميغ 20 ياك وكنجي مثلا لهنا ب10 عفوا. المهم كنجي ب10 هنا حتى من بعد نشونجي هادشي وكنجي هنا ب10 عفوا غلط في هذا كنردو ب10 نرجع ب10 نكمل الميغ ديالي من هنا لهنا نجي هنا ب10 غننزل ب10 وغنمشي ب10 وغننزل ب10 غير باش نوريكم شنو غندير وغنجي هنا ب10. المهم باش نجي ب10 كلابي عندي مريضة خوتي وكتمرض الصباح. الوغ كنزيد واحد هنا باش غنمسح البرشوش حيت ميمكنش نجيب الرقيق الا مدرتش بحال هكا. غنمسح هاد الجوج هادو غنرسم هنا داك الخطأ ديالي هكا كيترسم هنا داك الخطأ يعني مكاينش شي طريقة أخرى باش يترسم هداك الخطأ بحال هكا في الاركتيكتور كيكون هداك الخطأ بحال هكا. الوغ كنجي او ميليو كنطلع الفوق غنرسم هداك رسمت هداك الخطأ كنجي كليكي سير لي زاكس كنكليكي سير لاين كنجرب من باش كنبيروني هداك الخطأ ديالي كنمشي حتى لهاد البوان هادي كنطلق كنجي عاوتاني لهنا كنكليكي سير هاد البوان هادي كنجي لهنا لاكس ديالي هنا انا باش كنبينو الحدود ديال السطح ديالنا. واللي بغا يسول علاش كاين هاد المنحنى هذا المهم ها هو سهل تقريبا. باقي خاصنا لي لانتو ديالنا. الوغ لي لانتو ديالنا كيكونوا لي لانتو هذا هو اللانتو ديالنا كنجيو من هنا حتى هنا كنكتب هنا 10 كيقولك مثلا غديري واحد اللانتو ديال 10. الوغ هذا هو اللانتو ديالنا.
لانتو ديالنا. هنا ندير له كوبي ونحط واحد ونرسم هنا ونحط هنا كمان ونحط واحد. مثلا الا كانت عندي ابوي، كاين ابوي شوف اللي الفوق كيتسماو لي لانتو، اللي تحت من الشرجم ديما كيتسماو لي زابوي، هادوك لي لانتو هادو اللي تحت لي زابوي. الوغ تقريبا سالينا ديالنا غنجيو باش نهاشيريو هاد. من الاحسن فاش بغيت تهاشيري ديما حاول ترسم واحد الريكتانغل مثلا هنا باش ملي تبغي تهاشيري مرتاح. الوغ غنجي نهاشيري بسوليد كولور غراديان يعني سوليد. نخلي الدالة تقريبا طونش بحال هكا. كنكليكي هنا تهاشرات ليا لادال ديالي. والو حيت كاين هاد لا غادي يقولك فهمتي رسم وعاود حيد. الوغ غنزيد ندير مربع هنا باش مستطيل، ولا غادي نبدلها لك ولا غنديرها نوار ولا نخليها فاتحة احسن. كنكليكي هنا ها لادال ديالي. لادال هادي دال بيطون ارمي. الا كانت عندنا الدال ديال الوردي كيتكون مثلا الدال ديال الوردي كيديروا لك ديما 15+5 ولا 16+4. 16 هي ديال الوردي، 4 ديال البيطون 16+4 16 ديال الوردي ليبيسور ديال الوردي، 4 ديال البيطون ارمي. ولا كتكون 15+5 15 ديال الوردي 4 ديال البيطون ارمي. غنجيو هنا الكرادين عاوتاني غنجيو نبدلو لي كولور نوار. هادو كنجيستيفيو بهم شنو كنجيستيفيو هاد لي لانتو ياك و لي زابوي حيت كيحميو الشرجم باش ما تحط عليه داك الثقل. عندنا لي لانتو كيكونوا ديما لي لانتو فوق الباب وفوق الشراجم اوبليزي كيكون باش يسيبورطيو شويه لا شارج على الباب ولا الشرجم. غراديان غنلون هذا ديالي داك الشيناج ديما كيكون بالكحل ياك الشيناج بالكحل. يعني هنا الهاشير غنجي ندير له شي هاشير بشكل هذا. البلوكاج ديال السوناج هو الهاشير ديالو بوحدو داك خلاص. كنكليكي على الهاشير كنشوازي واحد التيب ديال الهاشير. غنوريكم التيب اللي كنشوازيو فاش كنبغيو. المهم على البلوكاج تقريبا كنشوازيو هذا الكرافل. كنجيو سيليكسيوني هنا ها هو تحط لينا، ولكن الكولور باش تحط روج. الوغ غنشوازيو واحد الكولور كري ولا ابيض ولا حسن ابيض باش يبان. الوغ ها هو هذا هو لي ريسوناج ديالنا كيكون عباره عن حجر ولا المهم الردم. الوغ كنجيو هاد الميغ فونداسيون ديالنا كنديرو ليه هو واحد الهاشير هذا هاشير ديال الفونداسيون. غادي يكون على حساب كاين واحد الحجر حتى هو مدور شي بحال هذا تقريبا. كنشوازيو ليه هاشير من هنا فين واحد فيه الرمل هو شوازي اختارو هذا دابا كيدير غير في الاسم ولكن نختارو هنا كبير بزاف. الوغ خصنا نصغروه ولا نكبروه باش 25 جينا خصو يكبر خصو يصغر عفوا باش يلا يبان لنا. نصغرو من هنا باش المهم باش يخليه نورمال. هذا تصيفو هاهو ديالنا ندير شوازيو هادشي عاوتاني و نختارو هاد باش نخدمو في مباشرة صافي. الوغ دابا لا كوب ديالنا سالات غنجيو نديرو لها كوطاسيون ديال لا كوب باينه. كنجيو كنشوازيو كوطاسيون من هنا. يعني شوف ديما كوطاسيون ديال لا كوب بحال اش كنخدموها تقريبا. هذا منزل بونسكو كليكي عليه ما عرفتش
يجوز لازم تكون أحسن. نطلو الكولور ديالو هذا ميغ يسوي العشاء صوب باش النقط هذا جرافل اللي كيساوي هنا هذا خصو يطلع أو بلاش كانت واحد ماشي غالبا واحد هو بان عندنا. المهم نخليونا في كوطاسيون. الوغ كوطاسيون ديال لاكوب ديما بحال هكا كتكوطا كنكوطاو مثلا لاكوط اكستيريور ديال الانتيريور ديالنا كيتكوطاو من هنا هاد البوان هادي ديما بحال هكا حتى لهنا من عند 60 كنجيو هنا كنحطوها كنكليكيو سير كوطاسيون كنمشيو لكونتيني كونتيني باش نكملو الحساب ديالنا. انا غنديرو العلو ديال الباب شحال عندي تقريبا العلو ديال الباب المهم حتى لهنا 220. الوغ هادشي اللي كاين هاد الكوطاسيون ديال الداخل هادي لانتيريور غنجيو نكليكو سير الكوطاسيون عاوتاني نكليكو من هنا لهنا 50 كنجيو نديرو كوطاسيون كونتيني كنكالكولو كنديرو كوطاسيون ديال لانتو كنديرو كوطاسيون تشارجي مع الفور هذا يخلي كالكول حيت دوز نحط الكالكول ديال 10 ندير ميغاليز ديالي غتبقى فيه 9 حيت ديجا درت ألفا. الوغ هاد 10 هادي نقدر نخليها تما ولا نجيبها لهنا دابا بجوج. الوغ هادي غندير لها بحال هكا خاصني نشوف غنزيدها الفوق دونك نوضع هنا نخليها تما. الوغ صافي كنجي لهنا اش كندير صافي كنجي كنشوازي التكست كنجي لهنا ياك غندير 50 ندير لها 25 كنكبرها كليك سير اوكي كنجي لهادي كنكوبيها بزاف د المرات ماشي مرة واحدة بزاف د المرات. الوغ غنجيبها غنحطها هنا غنجي نحط وحدة هنا غنحط وحدة هنا المهم كنحط وحدة هنا عاوتاني تقريبا كيكونو هما نورمالمون بحال هكا. المهم اول حاجة عندي هنايا في هاد النقطة بالضبط هنا اشنو عندي edit text مثلا كنكليكيو عليها كندير الزائد 00 عندي النيفو ديالي ديال 0 النيفو ديال 0 كاين هنايا في هاد البوان هادي بالضبط نيفو 00 edit text مثلا موان 10 الضالة موان 10. المهم بحال هكا كتبقى خاصك تمشي الخدمة بحال هكا نورمالمون ياك التكست مالتي لاين ولا نقدر فهمتي شنو كندير غير ديك كنمسح هادو تقريبا بحال هكا. المهم هادي يعني هادشي كامل محسوب اللي كنقول لكم انا ماشي واحد الحاجه مره دار مره ما دارش كيف ما درتي ليها صحيحه. الو كنسيليكسيوني هادي كندير اديت تكست مالتي لاين كندير 10
10 10 ديال الدالة زائد 40 زائد 40 زائد 10 الوغ كتعني 100. الوغ كندير موان 100 صافي ناقص 100 نيرو ناقص 100. عندي شحال لا هوتور سو بلافو هنا؟ عندي لا هوتور سو بلافو تقريبا افاس ايديت التكست ماشي راي. عندي لا هوتور سو بلافو ديالي عندي 280 280 باين زائد 280 280 زائد 280. الوغ صافي انا ساليت هنا حتى لحد الان انا ساليت تقريبا. نقدر نزيد وحده ديال الطاله هنا وحده ديال الطاله اللي كنزيد هنا باش كنقول لا دال ديالي شحال ولا كنجي ما كنديرليش بحال هكا. كنجي عاوتاني كندير كوطاسيون تقريبا بحال هكا نجي كالكيلي لا دال من هنا حتى لهنا ياك غنجيبها نحطها هنا ولكن ما نخليهش ما فيك نشطها من هنا ونجيبها لهاد الجهه صافي. نسبيسيفيك لا دال ديالي شحال فيها. هذه هي لاكوب وهكا كتخدم لاكوب. الوغ لي فخير جو بونس كو طولت عليكم شويه مي بلاتي نحط الكراديان نوار صافي. كنحط هادو هاد الميطاك خطير ضروري باش ندير حيت ضروري خاصني نشريهم بالنوار. الوغ صافي سالينا لاكوب ديالنا و جيسبيغ تكونوا استفدتوا شويه و ا توت الوغ و خليكم معانا في لاشين stay active ابوني لاشين وان شاء الله غنتلاقاو في الفورماسيون اللي قريبه ان شاء الله في لارشيكاد من ا حتى لزد ارشيكاد و جيسبيغ كو tout va bien. Alors à tout à l'heure.